حديث في غاية الروعة. اسمع هذا الحديث. قال ربنا عز وجل في الحديث القدسي: من علم أنني ذو قدرة على مغفرة الذنب غفرت له ولا أبالي ما لم يشرك لي. وحتى لو أشرك فإذا تاب من الشرك غفره له، لأنه باش نفهموا الآية إن الله لا يغفر أن يشرك به إذا مت على الشرك. أما إذا تبت، مهما الصحابة كانوا مشركين وأسلموا ولا لا وصاروا أولياء الله، درك احنا مذنبون والإنسان راه في جهات، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. تذنب وتواسي وتغلط وتظلم وبعدين ترجع وتبونسي وتروح بعيد وترجع، هذا كاع هذا راه جهاد، هذا راك مجاهد خاصة في الوقت اللي رانا فيه. وقلتها مرارا وتكرارا، الوقت اللي رانا فيه تموت مستور مصلي عفيف، في الجملة إنسان في الجملة راك مليح، راك على حسن خاتمة. للأسف يعني صارت حسن الخاتمة هذيك تاع مات ساجد ولا مات يقرأ القرآن ولا مات في البقعة المقدسة ولا ملبي ولا في الحج. ولنا نقول المهم الإنسان يموت مستور الحال من كثرة الفتن والشهوات والانحرافات في هذا العصر. الكفار يعني هجموا علينا ياسر، دخلونا بزاف للدار، دخلونا التليفونات، هما رايحين للنار ومدينا معهم. لابد من الحذر، وخاصة بالنسبة لإخواني الشباب. لكن ها هنا تنبيه نبه عليه السادة العلماء، أن حسن الظن والرجاء مع الإقامة على الذنب هذا لا يستقيم. احنا حسن الظن مع واش؟ مع الجهاد، مع تذنب وترجع. بعض إخواننا يبطل الصلاة يقولوا ارجع معليش ما فاتش الحال، ارجع مازلت حي يا أخي، مازلت نفسك يتردد، أروح أرجع. الظلام تواسيت كذا، العودة دائما التردد بين الذهاب، إن الله يحب التوابين. لكن أنك مقيم على الذنب هذا هو الاستهزاء. مقيم على الذنب يا ربي غفور رحيم وشديد العقاب. إذا كان سلف، إذا كان الصحابة يقولون لو أنني نودي يوم القيامة أن كل الناس في الجنة إلا واحد، قال عمر لقلت أنا، بالك ما نروحش للجنة. والسيد مبشر بالجنة بالنص.